مرحبا بكم يا أطفالي في شريط تعليمي جديد مع المعلمة دلال شهاب. درسنا اليوم عن الحيوانات في فصل الربيع. في فصل الربيع تنشط الحيوانات في الحقول والمراعي وتتكاثر بسبب دفء الطقس وتوفر الطعام فيه. في فصل الربيع تستيقظ الحيوانات التي نامت في فصل الشتاء كالضفدع والدب وغيرها من الحيوانات. في فصل الربيع تعود الطيور التي هاجرت في فصل الخريف لتبني أعشاشها على الشجرة وتتكاثر بوضع البيض حتى يقفص. في فصل الربيع تلد أنثى الحيوانات صغارها وتهتم بها وترعاها حتى تكبر. في فصل الربيع ينشط دود الأرض فيحفر ثقوبا في التربة ليدخل الهواء والماء إلى داخلها، مما يساعد النبات على النمو بشكل أفضل. في فصل الربيع تكثر الحشرات فتبدأ بالعمل وجمع الغذاء استعدادا للفصول القادمة. في فصل الربيع تطير الفراشات من زهرة إلى زهرة. في فصل الربيع يطير النحل من زهرة إلى زهرة ليمتص رحيق الأزهار كي يصنع العسل. في فصل الربيع يعمل النمل بجهد ليجمع البذور وتخزينه استعدادا لفصل الشتاء القادم. وهكذا يا أطفالي نكون قد تعرفنا إلى تأثير فصل الربيع على الحيوانات، وتذكروا دوما شكر الله على نعمة فصل الربيع. وإلى هنا ينتهي درسنا، على أمل اللقاء بكم مجددا، ودمتم في رعاية الله.